الدرس العاشر. السكون: همزة فتحة باء سكون أب، همزة كسرة باء سكون إب، أب إب، همزة ضمة باء سكون أب، أب إب أب، همزة فتحة تاء سكون أت، همزة كسرة تاء سكون إت، أت إت، همزة ضمة تاء سكون أت، أت إت أت، همزة فتحة ثاء سكون أث، همزة كسرة ثاء سكون إث، أث إث، همزة ضمة ثاء سكون أث، أث إث أث، همزة فتحة جيم سكون أج، همزة كسرة جيم سكون إج، أج إج، همزة ضمة جيم سكون أج، أج إج أج، همزة فتحة حاء سكون أح، همزة كسرة حاء سكون إح، أح إح، همزة ضمة حاء سكون أح، أح إح أح، همزة فتحة خاء سكون أخ، همزة كسرة خاء سكون إخ، أخ إخ، همزة ضمة خاء سكون أخ، أخ إخ أخ، همزة فتحة دال سكون أد، همزة كسرة دال سكون إد، أد إد، همزة ضمة دال سكون أد، أد إد أد، همزة فتحة ذال سكون أذ، همزة كسرة ذال سكون إذ، أذ إذ، همزة ضمة ذال سكون أذ، أذ إذ أذ، همزة فتحة را سكون أر، همزة كسرة را سكون إذ، همزة ضمة را سكون أر، أر إر أر، همزة فتحة زا سكون أز، همزة كسرة زا سكون إذ، أز إذ، همزة ضمة زا سكون أز، أز إذ أز، همزة فتحة سين سكون أس، همزة كسرة سين سكون إث، أس إث، همزة ضمة سين سكون أس، أس إث أس، همزة فتحة شين سكون أش، همزة كسرة شين سكون إش، أش إش، همزة ضمة شين سكون أش، أش إش أش، همزة فتحة صاد سكون أص، همزة كسرة صاد سكون إص، أص إص، همزة ضمة صاد سكون أص،
إس أص. همزة فتحة ضاد سكون أض. همزة كسرة ضاد سكون إض. أض إض. همزة ضمة ضاد سكون أض. أض إض أض. همزة فتحة طا سكون أط. همزة كسرة طا سكون إط. أط إط. همزة ضمة طا سكون أط. أط إط أط. همزة فتحة ضا سكون أض. همزة كسرة ضا سكون إض. أض إض. همزة ضمة ضا سكون أض. أض إض أض.